السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حصة اليوم سنقوم بإنجاز تمارين الصفحة 65 من المرجع في الرياضيات للسنة الثالثة ابتدائي. على بركة الله نبدأ. التمرين رقم 6. أراد بائع وضع 48 بيضة في علب تسع كل واحدة 6 بيضات. أستعين بإحدى الطرق المعتادة لحساب عدد العلب اللازمة وعدد البيضات الباقية. إذن أراد بائع وضع 48 بيضة في علب تسع كل واحدة 6 بيضات. إذن هنا نحتاج إلى عملية القسمة. إذن المقسوم هو 48 والمقسوم عليه هو 6 عدد البيضات. نبحث عن عدد العلب اللازمة لوضع هذه 48 بيضة. إذن بالاستعانة بجدول ضرب رقم العدد 6 نبحث عن رقم يساوي 48 أو أصغر من 48، فنجد 6 في 8 تساوي 48. إذن عدد العلب اللازمة هي 8. 8 في 6 48 زائد 0. إذن عدد العلب اللازمة هي 8 علب، وعدد البيضات الباقية 0. لم تبقى أي بيضة، 0 بيضة. كيف هو الخارج؟ الخارج 8. الخارج مضبوط. لماذا؟ لأن الباقي 0. في كل متساوية الباقي 0، الخارج مضبوط. نكتب هنا الخارج مضبوط لأن الباقي 0. نمر إلى التمرين رقم 7. أتأكد من صحة كل متساوية وأصحح الخاطئ منها. المتساوية الأولى 77 تساوي 9 في 8 زائد 4. إذن 9 في 8 تساوي 72 زائد 4 تساوي 76. إذن هذه متساوية خاطئة. يجب كتابة 9 في 8 زائد 5 تساوي 77. نمر إلى المتساوية الثانية. 85 تساوي 9 في 10 زائد 0. 9 في 10 90 زائد 0 90. هنا 85. إذن هذه متساوية أيضا خاطئة. للتصحيح يجب كتابة 85 تساوي 8 في 10 يساوي 80 زائد 5 85. نمر إلى التمرين رقم 8. Je complète les égalités suivantes. 59 تساوي 5 في زائد 9. إذن 9 5 في 10 زائد 9 تساوي 59. نمر إلى المتساوية الثانية. 47 تساوي 5 في زائد. إذن 5 في 8 يساوي 40 زائد 7 يساوي 47. ونكتب هكذا 5 في 8 يساوي 40 زائد 7 يساوي 47. نمر إلى التمرين رقم 9. رتب ياسين 59 سيارة في 9 علب. كم سيارة وضعت في كل علبة؟ هل تم ترتيب كل السيارات في علب؟ إذن ياسين عنده 59 سيارة ويود ترتيبها في 9 علب. إذن كم سيارة وضعت في كل علبة؟ هنا يجب القيام بعملية القسمة. المقسوم هو 59 والمقسوم عليه هو 9. المقسوم هو 59 والمقسوم عليه هو 9. إذا عدنا إلى جدول الضرب للعدد 9 نبحث عن أقرب عدد أو يساوي 59. نجد 54. 6 في 9 54. إذا الخارج هو 6. 6 في 9 54 زائد 5 يساوي 59. إذن كم سيارة وضعت في كل علبة؟ كل علبة وضعت فيها 6 سيارات.
نكتب وضعت في كل علبة 6 سيارات. هل تم ترتيب كل السيارات في العلب؟ لا، لأن هناك 5 سيارات في الباقي، إذا الإجابة لا. لا، لم يتم ترتيب كل السيارات في العلب لأن الباقي 5 سيارات، هذه 5. الحصة الخامسة أدعم تعلماتي. التمرين رقم 10. أراد عامل نقل 56 علبة على عربة يدوية بغويط لا تتسع إلا ل8 علب. كم رحلة سيجري لنقل كل العلب؟ ألف. ألاحظ جواب زينب. عدد الرحلات هو 6. إذا عامل أراد نقل 56 علبة على عربة هذه، وهذه العربة لا تتسع إلا ل8 علب، وهو بحوزته 56 علبة. كم رحلة سيجري لنقل هذه العلب؟ إذن سنستعين بجدول الضرب. 8 في 1 تساوي 8، 8 في 2 تساوي 16، 8 في 3 تساوي 24، 8 في 4 تساوي 32، 8 في 5 تساوي 40، 8 في 6 تساوي 48، 8 في 7 56. نتوقف هنا لأن هذا هو عدد العلب الذي بحوزة العامل. نتوقف عند 8 في 7 56. إذن هذا هو عدد العلب عند العامل. إذن كم رحلة سيجري لنقل كل العلب؟ نكتب هنا المتساوية. 56 المقسوم عليه 8. إذن 8 في 7 56. الخارج هو 7 زائد 0. 56 تساوي 8 في 7 زائد 0. 8 علب في الرحلة، وعدد الرحلات هو 7. إذا ألاحظ جواب زينب. عدد الرحلات هو 6. الاستنتاج: الجواب جواب زينب خاطئ. نستنتج أن جواب زينب خاطئ. جواب زينب خاطئ. التصحيح: عدد الرحلات هو 7 وليس 6. عدد الرحلات هو 7. عدد الرحلات هو 7. تمرين رقم 11. وزع صاحب محل للحلويات 91 قطعة شوكولاتة في علب تتسع كل منها ل9 قطع. احسب ذهنيا ثم أحيط عدد العلب التي تم ملؤها بالكامل. 7 علب، 9 علب، 10 علب. إذا وزع صاحب محل الحلويات 91 قطعة شوكولا في علب تتسع كل منها ل9 قطع. إذن عملية القسمة: المقسوم هو 91 والمقسوم عليه هو 9. 9 في 7 63، 91 ناقص 63 الباقي 28. إذن غير صحيح. 9 في 9 81، 91 ناقص 81 يساوي 10. إذن أيضا خاطئة. 9 في 10 90، 91 ناقص 90 يساوي 1. إذن هذه الإجابة صحيحة. ما عدد قطع الشوكولاتة الباقية؟ إذن 91
ناقص 90 الباقي 1. إذن شوكولاتة واحدة. 91 تساوي 9. 91 تساوي 9 في 10 زائد 1. عدد الشوكولاتة الباقية هو 1، حبة واحدة من الشوكولاتة. أتمم المتساوية. 91 تساوي 9 في 10 زائد 1.